هذه الوثيقة تنم عن التزام حكومي بإصلاح مالي واقتصادي. هذه الوثيقة هي اسمها الإجراءات الداعمة لمسار الإصلاح المالي والاقتصادي. البعض ذهب قال هذه ما فيها إصلاح تعليم ولا فيها إصلاح لنسبة السكان المواطنين إلى العمالة الأجنبية إلى الوافدة. البعض تكلم عن تركيبة السكانية وأنها تخلو منها. البعض قال ما فيها جدول زمني والحكومة غير جادة. أخي الرئيس، هذه الوثيقة كانت هي مستوحاة من الخطة التي أقرها مجلسكم، مو مجلس ثاني. وهذه الوثيقة تتكلم لتتعامل على المدى المتوسط في بند الإصلاح المالي والاقتصادي، ونتكلم عن خطوات. أولا بنينا لها محاور، ومن هذه المحاور فندنا بعض المحاور، محور تكلمنا عنه، وانطلقنا من ثم إلى إجراءات تنفيذية للي يذهب ويقول هذه ما فيها إجراءات تنفيذية. وهذه الإجراءات التنفيذية مترخة في سنوات مالية محددة أقرها مجلس الوزراء حتى يكون الالتزام منا بما ورد في هذه الوثيقة بالتنفيذ، ويكون هناك محاسبة للمسؤولين والقياديين والوزراء فيما لم يتم من هذه الوثيقة.